السلام عليكم. حنا في يدي الله غنقدم لكم واحد الملوي خامر في الفران، بقاو معايا. الملوي غنحتاج واحد كيلو ديال ال force، واحد 125 غرام ديال الفينو، معلقه صغيرة ديال خميره الخبز، وعندي هذا باش غادي نورق ماشي دابا، وعندي الماء دافي على بركة الله. ملحه. الملحة اكيد نسيناها، عطيني اختي الملحة. بسم ندير واحد مليحة كيف ما تتشوفوا، وغنغسل العجان ديالي هنايا، وغادي ندير الخمير ديالي وغادي نبدا نخلط وانا كندير في الماء. وغادي ندير البنات واحد المعلقة ديال العسل باش تعطينا ديك الحموره الملوي ديالنا ولا السنيده اللي عندكم. صافي، وغنبقى نعجن في العجينة ديالي ونضيف في الماء حتى نحصل على عجينه رطب ونطلقها. البنات كيف ما تشوفوا العجينة ديالي اصبحت جاهزة، يمكن لكم تعجنوها غير بايديكم عادي البنات كيف ما تشوفوا. وغادي ندير بحال هكذا، يعجن بيدي بحال هكذا بحال هكذا. صافي غنخليوها ترتاح واحد شوية ومن بعد نطلقها. البنات عندي واحد 3 معالق كبار ديال الزبدة هنايا ولا جوج، وغادي نزيد عليهم الزيت كيف ما تشوفوا بحال هكذا، واحد كاس لاروز ديال الزيت. وعندي هاد شوية ديال الفينو غنضيف عليها هاد نص خماره بحال هكذا، وغنخلط معاها الفينو باش ينسجم ليا. وغادي نشد هاد الملوي ديالي كيف ما تشوفوا، غندير 3 المليات كبار ولا ندير جوج كبار بحال هكذا. دابا هادي نخليها ترتاح. صافي غنبدا نخلط الملوي ديالي عاد كيف ما تشوفوا. البنات هانتوما سرحت المسطح الكبير وغادي ندهنها بحال هكا بالخليط ديال الزبدة والدقيق، غير دهنه خفيفة البنات. الزبدة والزيت، الزبدة والزيت. انا راه صايمه ما ديوش عليا بحال هكا. امين. وكندير رشه ديال الفينو مع خميره الحلوة بحال هكا، رشه غير خفيفة. وكنبقى نطوي مستطيل بحال هكذا. بسم الله. بكل سهولة. وهذا الاخير هذا كندهنو حتى هو بالزبيده مع الزيت، رشه خفيفة ديال الفينو، وتنبقى بحال هكا. كندير هذا المربع بحال هكا، غادي نخليه يرتاح وغنقوم بنفس العملية هذه حتى هي، ومن بعد نتلاقاو. البنات من بعد ما درت الثانية ارتاحت ليا الاولى كيف ما تشوفوا، كنقرصها عادي على شكل ملويه بحال هكذا، خليها تطلق واحد شوية بما سخنت الفران. من بعد غنزيد نقرصها ملويات على حقهم وطريقهم البنات. البنات من بعد ما ارتاحت ليا الملويه ديالي كنقرصها بكل سهولة وغنديرها في اللاطه. الفران سخنتو 200 درجه فوق لتحت بالفرفاره. الفران عادي كنسخنوه مزيان، كنديرو عافية متوسطه وكنخليوه حتى كتحمر، وبعد ذلك بعد ما طيب وتحمر نلتقي. وحده درتها في الفران وحده غنديرها هنا بسم الله كيف ما تتشوفوا، وحده غنديرها في المقله. صافي غنخليها تتحمر ليا شوية تحمر ومن بعد غنقلبها. اوه البنات جات محمرة على حقها وطريقها، غنخليها دابا طيب من الجانب الاخر ما شاء الله. وليا الملويه ما شاء الله ديال الفران، عندكم اختيار يا اما ديروه في الفران يا اما ديروه في المقله، هادشي اللي كاين البنات. شوفوا تبارك الله سخونة. شوفوا هذه ديال الفران كتجي اكثر من رائعة، نتوما كيبقى لكم الاختيار. هذا هو المسمن ديال البنات ديال العربية، داك الشرفيه كيجي محمر على حقه وطريقه. شوفوا ليا تبارك الله. انايا بكل صدق كان عندي واحد الصفات البيض شاط ليا بال pâte feuilletée، بقى لي دهنتو من الفوق، وهذه طيبتها في المقله قدامكم كيف ما تشوفوا. غناخذ واحد المقيس يا بسم الله باش نوريكم الملوي كيفاش كيجي. على حقه وطريقه. البنات، شوفوا ليا، تبارك الله، شوفوا ليا ناشف مورق من داكشي الرفيع. هذا كذلك واخا سخون غادي نقطعو ونوريه لكم كما تشوفوا معايا. بسم الله. شوفوا لي الملوي، تبارك الله، نفس العجينة ولكن كل واحد طيب الطريقة ديالو كيف ما تشوفوا البنات. رائع، يا سلام يا سلام. غادي ندير عليه واحد العسيله بحال هكذا. بسم الله، وبالصحه والراحة وبسلامه عليكم البنات. باي باي.